الحكمة الفرعونية القديمة: يا أناس الأرض، يا رجالا ونساء صنعوا من خبز القربان وخمر، ولكن بروح الإله في باطنكم انهضوا من نومة جهلكم، كونوا عقلاء ومتفكرين، أدركوا أن بيتكم ليس في الأرض ولكن في النور. لماذا سلمتم أنفسكم للموت بينما لديكم القوة لتتشاركوا في الخلود؟ وإزيكم يا أتسكع في شوارع باريس الغارقة حتى السمالة في الملذات وتساؤلاتها الفلسفية العدمية الما بعد حدثية. أجلس على المقهى وأتأمل الأشكال المتدفقة حولي على الأرصفة يمينا ويسارا، وأتساءل بكل عمق وصدق: هل وراء هذه الحياة شيء ما؟ هل هناك طريقة لندرك معنى الوجود في عالم لا نلمس منه سوى ما نراه؟ والسؤال الأهم: هل تحت هذه البلوزة براء أم أن ما أراه هو خلة ربنا سبحان الله؟ أتساءل وتحملني الأسئلة لسبب ما إلى الشيء الوحيد الذي أحن إليه في مصرنا الحبيبة المسيكبة الغارقة في هذه المرحلة المؤقتة بإذن الله من الميد لايف كرايسيس والسيلف ديستركتيف باترنز، ألا وهو الهرم. قد يرى البعض في أهرامات مصر معجزة هندسية، وذلك لصعوبة بنائها في هذا العصر وتعقيد إدارة مشروع بهذا الحجم في حدود ما كان متوفرا وقتها من تكنولوجيا. مفيش بقى جوجل بقى عشان نخش نجيب ريفرنس، ولا في جروب واتساب عشان نشوف مين اللي طالب من جد ومين اللي طالب من نعمة، ولكن كل هذا ولا يهمني ولا يفرق معاك شيء. المعجزة الحقيقية في الهرم في رأيي المتواضع الصح هي معجزة فلسفية قبل أن تكون معجزة إنشائية. يعني إيه بقى الكلام ده؟ إيه في بقك؟ إيه في بقك؟ إيه في بقك عشان تفهم إيه في بقك؟ بص يا سيدي، الهرم هو في النهاية تربة لدفن الفرعون، اختزال وتلخيص لحياة طويلة مديدة حافلة بالانتصارات والهزائم والقوة والضعف والطلوع والنزول في اللحظة الوحيدة المهمة في هذه الحياة، ألا وهي لحظة نهايتها. كلنا عارفين في واحد اسمه خوفو عنده هرم في مصر، هو اكبر هرم في 70 هرم اللي مبنيين، ولكن اتحدى لو في حد عارف خوفو ده اصلا هو عايش كان بيعمل ايه ولا عمل ايه، فحر فين بقى ولا بنى ايه ولا عدل دستور ولا هب بيه وروخه. كل ده ذهب مع تراب الزمن ولم يبقى سوى قبره وذكراه كاشهر رجل ميت في التاريخ. طبعا في كتب اتكتبت عن حياته وعن اللي حصل في حياته، واللي مهتم ممكن يقرا يعني ويعرف، بس احنا طبعا مش بتوع الكلام ده. نقرا مين يابا؟ نقرا مين؟ احنا استغفر الله العظيم، ده احنا اصلا بنتفرج على العربات ديت في التلفزيون كده من بعيد لبعيد، والحمد لله الحمد لله يعني لولا اليونسكو كان زماننا رحنا هديناها عشان اصناف. المهم، الهرم والاحتفاء المصري الأصيل والمهيب بالموت والعالم الآخر عموما ربما يكون أحكم ما قدمه المصريون إلى هذا العالم القذر الذي نعيش فيه. حالة نورانية من التصالح مع حتمية النهايات والانهيار والتفسخ والتحلل، استسلام خانع أمام القوة القدرية وألغاز الكون، استثمار عملاق في إجلال وتقدير البني آدم فقط عند نجاحه في الحاجة اللي هو أساسا يعني مش محتاج يبذل مجهود عشان يعملها، ألا وهي الموت، والعبور من زخنية الحياة الدنيا الى العالم الاخر. روح بقى هناك بقى شوف بقى ايه، اذا كان بقى شخص ابن يتلاسوا على الخرزانه، او اذا كان شخص كويس يا نعم بقى بالكنافه بالمانجا الى الابد، كنافه بالمانجا الى الابد. ليس غريبا ان يخترع المصريون الاديان وفلسفه الثواب والعقاب في الحياه الاخرى، لانهم ادركوا بفطرتهم الطيبه السمراء الجميله السمراء انه مفيش منطق ولا عدل في الدنيا. كل محاولات المصريين عبر التاريخ للتفاوض والتفاهم بالعقل مع بطش وظلم الفرعون عشان يحل عن دين ابوهم بقت بالفشل، فقرروا لدرجة العبادة لحد ما يموت من كتر وبعدين ياخدوه بقى يلفوه بقى كده في 60 متر كرتون ويقفلوا عليه 7 توابيت فوق بعض ويزغللوا عينيه في القبر بالذهب والبروبرو والالماس والساعات الرولكس والفيستات الدبل فيس، ثم يدفنوه تحت اكبر كميه صخور ممكنه ويخفقوا قبره بالاسمنت المسلح ويخبوا مدخله بسراديب ومتاهات عشان يضمنوا ان روحه القذره دي مش هتطلع لهم تاني زي الشرير اللي بيبقى في افلام الرعب اللي كل ما تموته يصحى تاني. الهرم ليس ضريحا ولا مكان مقدس، الهرم هو سجن عملاق لروح شريرة بنت ميتين طلعت أيمانات الناس في حياتها وعانى بسبب هوسها وجنونها الكثير والكثير من الأبرياء. فالهرم هو محاولة لحبس هذه الروح الشريرة وعزلها عن الناس، ولعنة الفراعنة ما هي إلا تحذير للناس الطيبين من النبش في قبور هؤلاء تجنبا لخطورة إيقاظ الشيطان المنبوش في الشيطان النابش. الهرم كشكل ايضا هو تلخيص بصري شديد العبقريه لكل اشكاليات المواطن المصري الاسمر الاجتماعيه والسياسيه والروحانيه. قمه صغيره مذهبه لامعه تجلس مستربعه فوق قاعده كبيره عملاقه مهترئه معفنه، صرح ملوش اي معنى ولا اي استخدام في الحياه، بناه عبد شقيان وطالع ايمانات اللي جابوه لسيده المرتاح طمعا من العبد في جنه خلود ما في عالم اخر ما. الهرم هو اول بارادوكس ديني في التاريخ. اكيد طبعا في حاجات قبل الهرم وامثله اخرى من هذا الهبل الانساني موثقه في التاريخ،
التاريخ. بس انا دلوقتي عايز اتكلم عن الهرم بصيغه المبالغه والافراط علشان اثر على عواطف المشاهد، عواطف الشربيني. خليك في حالك بقى. الهرم هو اول بارادوكس ديني في التاريخ، واول دليل على ان انشغال البني ادم بالعالم الاخر ما هو الا محاوله لتحقيقه لما يريد ان يراه في هذا العالم المادي. كل الديانات بتتكلم عن العالم الاخر باعتبار ان هو المكان المهم اللي احنا المفروض نروحه في الاخر، والغرض الاساسي من التجربه الحياتيه، بينما الحياه الدنيا دي حاجه مش مهمه وحاجه قذره وكده اهوت. وبالرغم من ذلك يتفرغ غير المتدينون لتطليع دين بعض برضه هنا في الحياه الدنيا اللي احنا فيها دي. الهرم باعتباره جسر او بوابه بين هذا العالم المادي والعالم الروحاني يعتبر تذكره لينا في هذه الحياه الدنيا اللي احنا فيها ان احنا هنا في الطرقه، احنا في الطرقه اللي هي رايحه في الاخر بقى نحو الفردوس، محشورين بقى مع بعضينا في الطرقه دي بقى، مؤمنين وملحدين ومسلمين ومسيحيين وزملكاويه وكله مؤمنين طبعا عشان اذكياء اللهم صل على النبي، فبيروا بقى هذا الفردوس وهم الوحيد اللي بيوصلوا له هناك في الاخر. وده طبعا يعني في عالم مثالي المفروض ان هو يخلي المؤمنين دول اكتر ناس زاهدين في الحياه الدنيا، واكتر ناس مترفعه عن صراعات الحياه الدنيا الزائله، واكتر ناس مستعجله بقى عايزه تروح تعدي بقى، تروح بقى تخش على الفردوس. ولكن سبحان الله لسبب ما كده لا يعلمه احد الا الله سبحانه وتعالى، تجد ان الحقيقه عكس ذلك تماما. بص حواليك كده وشوف المؤمنين بقى مش بيعملوا ايه في غير المؤمنين، لا بيعملوا ايه في بعض اساسا، حاجه يعني بسم الله ما شاء الله، ولا في لا روحانيه ولا زفت، وقاع الماديه. طب ايه السبب في كده؟ الهرم هو السبب في ماديه المتدينين. ايوه حبيبي الهرم هو السبب في ماديه المتدينين. ولا اقول لك ما انا جاي ليه؟ ما انا جاي عشان اقول لك دلوقتي انت واحد بيقدس الحياه الاخرى وبيحتفل بعبوره الى هذه الحياه الجميله الحلوه وتركه لهذا العالم المعفن اللي احنا عايشين فيه، تقوم تبني لي صرح في قلب هذا العالم عشان تخلد هذا الاحتفال، صرح مادي برضه في هذا العالم المادي، تطلع دي ميتين ابونا 20 سنه بيه كرابيج ورا و7000 سنه تذاكر وخرتنه وحناطير قدام، ما تبنيه يا ابني هناك يا ابني في العالم الاخر الجميل بتاعك ده، المتر ببلاش هناك. لا انا عايز ابنيه بقى في الجيزه، انا عايز ابنيه في الجيزه، انا عايز اخلد الخلود في الجيزه، جامعه لازم اتدفن جنبهم بقى، انا ماليش دعوه. ويقول العيال كل يوم الجمعه في الحر يوزعوا قرص على تربتي، انا بحب القرص، انا انت مالك انت ايه الرخامه دي؟ الهرم هو سهم يشير الى السماء مذكرا بوجود ربنا فوق الكل. الهرم هو صرخه استنجاد المصري الاصيل الاسمر القديم بعداله فوقيه مفتقده منذ ان بدات هذه القصه السافله وحتى الان. اصبع يشير الى السماء مرددا في مخيله كل من ينظر اليه حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم ومفتري وابن وسخه. الهرم هو هديه مصر الحقيقيه للعالم وبذره البيروقراطيه والمنطق الدولتي الراجعي الذي تعلمت منه كل مجتمعات العالم الامبرياليه القذره، يعني ايه طبقيه، ويعني ايه نظام، ويعني ايه فوق، ويعني ايه تحت، ويعني ايه سيد، ويعني ايه عبد، ويعني ايه كل سنه وانت طيب يا باشا. الهرم هو دليل على ان المصريين عرفوا المشروعات القوميه بفورت وسكول، واي حد خد تجربه التجنيد في مصر ولقى نفسه كده في يوم من الايام شايل شويه طوب وبينقلهم من هنا لهنا بالصبح، وبعدين يجي اخر النهار الصول يقول له هات شويه الطوب دول رجعهم من هنا لهنا تاني. اي حد مر بالتجربه دي فاهم كويس جدا بينه وبين نفسه لماذا بنى المصريون الاهرامات. المصريون بنوا الاهرامات عشان يسحلوا نفسهم في اي حوار من الاخر، يعني عشان يحاربوا لا معنى الحياه وعدميتها باستنزاف اعمارهم في تحقيق شيء مادي ملموس في هذا العالم. نقدر نبص له كده بعد 20 سنه نقول ايه، يبقى ال 20 سنه اللي فاتت دي فاتت فعلا، بما ان البتاع ده لسه موجود وانا اللي بنيه يبقى هو موجود. انجاز ساخر، شوف سبحان الله، ساخر مع السخره هي نفس البتاع دي، الساخر الكلام الله اعلم الكلام بيجي منين. الهرم هو اكبر مظاهره في التاريخ ضد الزمن، وهو اكبر محاوله انسانيه لتحسس الواقع والتاكد من الوجود. اليوم اتحدث اليكم يا مصريين كابونات اهرام، مش كوبونات اهرام، لا كابونات، يعني كلبونات اهرام. اخاطب فيكم هذه العبقريه المتخلفه التي حيرت العالم باقدم ترول في التاريخ. اقول لكم ان هيبتكم في الدنيا بعترض عندما ابتعدتم عما يميزكم، توقف الاخرون عن احترامكم عندما بقيتوا سيلف كونشس، كسفتوا من خصوصياتكم وبداتوا تاخدوا نفسكم بجديه زياده عن اللازم، عندما بطلتوا تعبدوا القطط وبطلتوا ترسموا بقى الوزه براس كلبه وتهلوسوا وتعملوا الحاجات الجميله بتاعتكم ديت، ووحدتوا الاديان وعملتوا نفسكم مودرن وكيوت ووسطيين وملكيين اكتر من ملك، خلعتوا الصنادل والكلوتات الجميله اللي كنتوا عمالين تجروا بيها في الغيطان ولفيتوا نفسكم بجلاليب وعمم وبعد كده طرابيش وبدل وبعد كده جينزات وحجابها اسبانيش وحاجه يعني اخر تفسخ هوياتي. أتحدث إليكم اليوم مخاطبا هذه الغشامة والعفيجة، العصب المصري الفواعلي شيال الهموم يا صغير، سبايدر مان السقالات وعاشق القصعة والمسطرين، ملك التغفيق والتلييط والإنشاء والتعمير والهندسة الارتجالية، وارمي ويطلع. اليوم لا أقترح ولا أطالب، ولكن
أؤمر. كل من يشاهد هذا البرنامج العظيم ويستقي منه الحكمة والموعظة والنبراس والشهاب المضيء في ظلمة هذه السنين السوداء. أؤمر. كل الحزنة والبؤساء والمكتئبين الاكتئاب الكرونيكال المختبئ خلف الميمز والمعانين من نقص فيتامين د بسبب قلة التعرض للشمس. أؤمر. كل الحالمين والمثاليين والسجز أن اخرجوا من بيوتكم، ظبطوا مع بعض وتقابلوا، اجتمعوا وخططوا سويا واعملوا الاوتوكاد موديلز والاكسل شيتس وابنوا لي هرم. ابنوا لي هرم ليكون دليلا ماديا على اننا موجودين وانكم موجودين. ابنوا لي هرم لاراكم وابنوا الهرم لتروا انفسكم. افعلوا شيء على ارض الواقع، امتهنوا انفسكم في مهمه شاقه طويله مرهقه، وانظروا في النهايه الى ما حققتوه وما انتم قادرون عليه سويا. ابنوا الهرم لتثبتوا ان طموحاتكم قادره على البناء وان احلامكم نهايتها النجوم. ايه الكلام اللي انا بقوله ده؟ بريف الهرم، بريف الهرم، اجمع هنا عشان تسمع بريف الهرم، يلا حبيبي. واحد، يحمل الهرم الإشارة إلى الأخ الكبير إما رسما أو اسما أو جسما، نقشا أو حفرا أو بروزا، كتابة أو طلاسما. اثنين، لابد من اشتراك 3 أشخاص أو أكثر في تصميم وتنفيذ الهرم، ولابد أن تظهر النتيجة النهائية مساهمة جميع الأشخاص في العمل. معرفش إزاي، فتصرف أنت، المهم إن كله يشتغل في المرمى بدون أرننة ولا مرياسة. 3، مسموح باستخدام أي مواد وأي أحجام. طبعا الكبير يحب الكبير بس أنا مقدر ظروفكم يعني. بشرط ان يتواجد الهرم في الفضاء المادي، يعني ما تعمليش هرم فوتوشوب يا حبيبي ولا 3 دي ماكس وتقول لي يا باشا انا عملت، مش مشروع تخرج يا حبيبي، عاوزين نشوف شيء ملموس. 4، لابد ان يتسم الهرم بالاناقه والنظافه ويظل الحفاظ عليه هكذا مسؤوليه صانعه، بلاش شغل سبابين. 5، يتم تصوير الهرم فوتوغرافيا وفيديو بنظافه ورفع الصور والفيديوهات ومشاركتها مع باقي السجز من خلال هاشتاج البرنامج، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. 6، هذه الشغلانه غير محدوده بديدلاين ولا فتره زمنيه، ولكن سيشرف الاخ الكبير على متابعه المتقاعسين بنفسه للتنغيص عليهم في حياتهم وملاحقاتهم في كوابيسهم وهواجسهم. يلا يا سيدي، في انتظار بقى مشاركاتكم بقى وابداعاتكم الجميله، والى اللقاء في حلقه جديده من اخ كبير.